من الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب استمع صوتي لتكون أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت للأسام راصدا يا رب، من يثبت لأن من عندك المغفرة من أجل اسمك صبرت لك يا رب. تمسكت نفسي بناموسك، انتظرت نفسي الرب من محرس الصبح إلى الليل. من محرس الصبح فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمن من عند الرب. عظيم هو خلاصه وهو يفتدي إسرائيل من كل أساميه. هللويا. يا رب لم يرتفع قلبي ولم تستعد عيناي، ولم أسلك في العظائم ولا العجائب التي هي أعلى مني. أما إن كنت لم أتضع لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمه، كذلك تكون على نفسي. فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الآبان. هللويا. أذكر يا رب داود وكل مزلتي، كيف أقسم للرب ونظرا لإله يعقوب. إني لا أدخل إلى مسكن بيتي ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي نوما لعيني، ولا نعاسا لأكفاني، ولا راحة لصدغي إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب. ها قد سمعنا به في أفراته ووجدناه في موضع الغابة، لندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتبوت قدسك، كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون. من أجل داود عبدك لا ترد وجهك عن مسيحك. حلف الرب لداود حقا ولم يخلف، لأجعلن من ثمرة بطنك على كرسيك. إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياه، فبنوك أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك، لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له. هذا هو موضع راحتي إلى الأبد، ها هنا أسكن
لأني أردته، لطعامها أبارك تبريكا، لمساكنها أشبع خبزا، لكهنتها ألبس الخلاص، وأبرارها يبتهجون ابتهاجا. هناك أقيم قرنا لداود، هيأت سراجا لمسيحي، لأعدائي ألبس الخزي، وعليه تزدهر قداساتي. هللويا. هو ذا ما أحسن وما أحلى، أن يسكنا الإخوة معا، قد طيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية، لحية هارون النازلة على جيب قميصه، ومثل ندى حرمون المنحدر على جبال سيون، لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الآباد. هللويا. ها باركوا الرب يا عبيد الرب، القائمين في بيت الرب، في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب، يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. على انهار بابل هناك جلسنا، فبكينا عندما تذكرنا صهيون، على الصفصاف في وسطها علقنا كيسراتنا، لأنه هناك سألنا الذين سبونا أكوال التسبيح، والذين استقونا إلى هناك قالوا سبحوا لنا تسبيحتان من تسبيح صهيونا، كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة. إن نسيتك يا أورشليم تنسى يميني، ويلتصق لساني بحنك، إن لم أذكرك، إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي. أذكر يا رب بني أدوم في يوم أورشليم القائلين، انقضوا انقضوا حتى الأساس منها، يا بنت بابل الشقية، طوبى لمن يكافئك مكافأتك التي جزيتنا، طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرة. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي، لأنك استمعت كل كلمات فمي، أمام الملائكة أرتل لك وأسجد قدام هيكلك المقدس،
وأعترف لإسمك على رحمتك وحقك، لأنك قد عظمت إسمك القدوس على الكل. اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة تزود نفسي كثيرا بقوة، فليعترفوا لك يا رب كل ملوك الأرض لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك، وليسبحوا في طرق الرب لأن مجد الرب عظيم، لأن الرب عال ويعاين المتواضعين. أما المتكبرون فيعرفهم من بعد. إن سلكت في وسط الشدة فإنك تحييني، على ركز الأعداء مددت يدك وخلصتني يمينك. الرب يجازى عني يا رب، رحمتك دائمة إلى الأبد، أعمال يديك يا رب لا تتركها. هللويا. يا رب إليك صرخت فاستمع لي، أنصت إلى صوت تضرعي، إذ ما صرخت إليك لتستقم صلاتي كبخور قدامك، وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. ضع يا رب حافظا لفمي وبابت حصينا لشفتي، ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيمارس الخطايا مع أناس فاعلي الإثم، ولا أشترك في ولائمهم، فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني. أما زيت الخاطي فلا يدهن رأسي، لأن صلاتي أيضا ضد رغباتهم الشريرة. ذهل أقوياهم عند الصخرة يسمعون كلمات اللينة، مثل شحم الأرض انشقوا على الأرض، تبددت عظامهم عند الجحيم. لأن عيوننا إليك يا رب، يا رب عليك توكلت، فلا تقتلوا نفسي، احفظني من الفخ الذي نصبوه لي، ومن شكوك فاعلي الاسم يسقط الخطاط في شباكهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوز الاسم. هللويا. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمامه توسلي، أبس لديه ضيقي عند فناء روحي مني. وأنت علمت سبلي ف
في الطريق الذي أسلك أخفوني فخا. تأملت عن اليمين وأبصرت فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني وليس من يسأل عن نفسي. صرخت إليك يا رب وقلت أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. أنصت إلى طلبتي فإني قد تزللت جدا، نجني من الذين يضطهدونني لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. سبحي يا نفس الرب. أسبح الرب في حياتي وأرتل لإلهي ما دمت حيا. لا تتكلوا على الرؤساء ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون إلى ترابهم. في ذلك اليوم تهلك كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه واتكاله على الرب إلهه الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها، الحافظ العدل إلى الظهر، الصانع الحكم للمظلومين، المعطي الطعام للجياع، الرب يحل المأسورين، الرب يقيم الساكتين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء ويعدد اليتيم والأرملة ويبيد طرق الخطى. يملك الرب إلى الدهر وإلهك يا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا. سبحوا الرب فإن المزمور جيد، لإلهنا يلذ التسبيح. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرق إسرائيل، الرب يشفي منكسري القلوب ويجبر جميع كسرهم. المحصي كسرة الكواكب ولكافتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب وعظيمة هي قوته، ولا إحصاء لفهمه. الرب يرفع له دعاء ويذل الخطاة إلى الأرض. ابتدئوا للرب بالاعتراف، رتلوا لإلهنا بالكسارى. الذي يجلل السماء بالغمام
الذي يهيئ للأرض المطر، الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها ولفراخ الغربان التي تدعوه. لا يؤثر قوة الخيل ولا يصر بساقي الرجل، بل يصر الرب بخائفيه وبالرجين رحمته. سبح الرب يا أورشليم، سبحي